بدي اشكركم لانه لاول مرة بحياتي حاسس حالي انه بنتمي لشيء اكبر مني، بنتمي لوطن بيشبهني. انتو الوطن اللي بيشبهني. فكرمال امي اللي قضت كل حياتها وعاشت بالحرب كرمال تربي ثلاث اولاد وتعلمهم، كرمال كل واحد منهم يكون عايش ببقعه من الارض وتضطر تشوفهم بس مرة بالسنة. كرمال اولادي اللي ما خلقوا بعد، بس اللي بعرف انه ما حيشوفوا خالهم وخالتهم ولا اولاد خالتهم ولا اولاد خالهم غير مرة بالسنة. بدي اشكركم وقول لكم من ميامي فلوريدا انا معكم، بترجاكم ما توقفوا. من لوس أنجلوس كاليفورنيا، نحن بحبكن، نحن معكن، ما توقفوا. من زورخ سويسرا، أنا بقلكن قلبي معكن، ما توقفوا. From Washington DC to لبنان، نحن بنشجعكم. We support you and keep fighting for freedom. ونحن معكم، ما توقفوا. منقلكن انه انتو املنا، please ما توقفوا اللي عم تعملوه. We need you. من ميلانو قلبنا معكم، ما توقفوا. انه نحن من دبي معكم. يا خيي نحن عايشين برا وعم نشتغل برا، ولادنا عم يدرسوا برا، بس قلبنا بعده هونيك معكم بلبنان. من فريقنا بنقول لكم نحن معكم وما توقفوا.